اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بصوا شايفين بوتاجاز حماتي يا عينين، بس ما شاء الله ربنا يبارك فيه يا رب، منقذ بسم الله ما شاء الله. بيعمل اكل العيله كامله، وغير طبعا الفرن اللي هو بره الشقه اللي انا صورت لكم فيه وانا بعمل صينيه الرز المعمر الجباره اللي خدت اكبر لايكات. عندي هنا بقى اللي رحت لقيت حماتي جايبه كرنبيتين وقالت لي يلا تعالي نعمل ايه محشي كرنب النهارده. ماشي يا ستي. بص وشي وشي عامل ازاي، وشي حزين والله. لسه قلت بقى، قالت لي هتصوري، قلت لها اه هصور. يا دوبك لسه بثبت الموبايل عشان خاطر اصور. بصوا الموبايل وقع على وشه والله العظيم. بصوا وشي زعلان قوي عشانه، حبيبي يا موبايلي. يلا قدر الله ما شاء فعل. زعلانه عشانه قوي. ان شاء الله هصلحه وهكمل بيه باذن الله. ربنا يحفظ موبايلاتكم كلكم يا رب. بدأت هنا بص، حتى سلفتي داخلة عليا وبتقول لي خلاص ما تزعليش والله، طب خدي موبايلي صوري بيه. طيوبة خالص. تعالوا بقى نكمل كده ونشوف حطينا ايه في الكبة وضربناها. حطينا بصل وفلفل وثوم وضربناهم، وحطيت حلتين كده على البوتاجاز زي ما انتوا كده شايفين. حطيت حلة فيها مية سخنة عشان اسلق الكرنب، وهنا بقى كنت شوحت بقى ايه البصل في قلب الزيت كده، بصل وثوم وفلفل. وضربت القوطه وحطيتها، واول ما اتسبكت ونضرت الايدين بتاعتها نزلت بقى بالتوابل. التوابل ايه بقى؟ ملح وفلفل وشطه وكزبره وكمون وشويه نعناع. النعناع ده بيدي للمحشي في حته تانية، بيديله تيست كده حلو جدا، ما بيبقاش باين ان هو ريحه النعناع، لا بيديله تيست حلو قوي. جربوه بجد مش هتندموا. وهنا بقى حطيت الكرنبايه لما الميه غليت كده كلها على بعض كده، واول ما بتفكك كده طبعا انا كنت مقوراها كده من فوق عشان تبقى سهله كده في ان هي تفرغ ورقها براحتها بالشكل ده. بصوا بروح شايله كده الورقه، احط الكرنبايه، واول ما احس ان الورق بتاعها دبل خلاص، بصوا يا بنات، بروح شايله بقى الورق كده جنبي كده على واروح واخداه بقى كده على الحوض والميه جاريه كده عليه عشان ما احطهوش كده سخن على بعض والورق يتهري مني بالشكل ده كده. واروح لفاه على ايديا واروح مقطعه، ما بياخدش مني اي وقت خالص بالشكل ده كده. وطبعا حاطه مصفى، اروح محطه اللي في الصينيه دول احطهم على المصفى عشان ينطر الميه اللي فيه خالص. بصوا ما بياخدش مني اي وقت خالص، ميه جاريه، واروح لفه على ايديا واروح مقطعه بالشكل ده، بدل ما اقعد بقى وارص الكلام ده وكده. هنا بقى التسبيكه بتاعتي خلاص كده نشفت كده وما شاء الله اتسبكت. وعندي هنا الورق خلاص كده قطعته، بصوا عشان يبقى سهل عليا في عمليه اللف. والخضرة كانت حماتي قعدت وقطعتها وغسلناها وصفيناها. وهنا بقى كوسة وفلفل كانت برضو قورتهم، شطفتهم كويس جدا وحطيتهم في مية كده بشوية ملح بالشكل ده كده عشان يبقى الكوسة بتاعتي كده بتبقى مملحة، بتبقى حلوة جدا. انا بحب الف بقى المحشي بعد ما بقلبي الزيت، اروح حاطه كده زبدة سمنة بلدي كده، وتلفي بقى المحشي بيبقى حلو جدا، وتحس ان كله مغلف بالسمنة البلدي بالشكل ده كده. غسلت كمية الرز الموجودة عندي وصفيتها كويس جدا، وحطيت كمان عليها الخضرة، وهبدأ بقى انزل بالتسبيكة، هقلبهم كده تقليبتين. ريحة الخضرة بقى مع الرز ما اقولكوش، ما شاء الله. بس الحلو ما بيكملش، وهقول لكم في الاخر ايه اللي حصل. تعالوا هنا بقى الصلصة كده سبكتها ونزلت بقى على الخضرة والرز، وهديها بقى تقليبة ما شاء الله كده يمين وشمال بقى، وشربي بقى كله مع بعضه، مش اسمه محشي. بصوا حطينا بقى كده الخلطات كده كلها على بعض. وهنا بقى شم بقى الريحة، ريحة المحشي كده بيبقى ايه، تحس ان في خير في البيت. طالما في محشي يبقى في خير في البيت. انا حطيته كده على صينيه عشان ما يبقاش سخن كده، انا عايزه الف بسرعه لان الوقت كده قفز مني. قعدت بقى كده هنا وربعت بقى وفرشت الكفرته كده على الارض وقعدت كده عشان خاطر الف. وحبايبي طبعا اخواتي حبايبي هيقعدوا يلفوا معايا. بصوا حماتي هنا بقول لها اه يا ستي والله لا هصورك وانتي كده قاعده على الركنه واحنا قاعدين كده نلف. قالت لي يعني انا ما عملتش اي حاجه النهارده؟ لا والله عملت، ربنا يديها الصحه يا رب، ايديها بايدينا في كل حاجه بالشكل ده كده. هبدا
بصوا التقطيعات على طول بتبقى سهله بالنسبه لي ازاي. حطيت كده كام ورقه خضرا كده في قلب الحله، وهبدا بقى احشي على طول. بصوا الورق كده بيبقى سهل بالنسبه لي اهو. قعدت وربعت بقى وقلت يلا ما بدهاش. تحشي بقى بالشكل ده كده وترصي في قلب الحله على طول. انا من النوع اللي ما بحبش ارص حله المحشي، مش عارفه ليه، بحب كده احط كده عشوائي. بركاوي. هنا كده كنت خلاص حشيت المحشي، وحشينا كمان البتنجان، الكوسه والبتنجان. الاكله دي كانت عايزه بتنجان، الكوسه والفلفل. وهبدا اسقيه بالشوربه، طبعا ملحتها بالشكل ده كده. بحط التلتين، يعني تلتين الحشو انا حطيتها اهو، بحط عليها تلتين السائل اللي هي التشريبه بتاعتها، وحطيتها كده على النار وهسيبها تغلي كويس قوي. بعد كده هوطي عليها خالص. بصوا قبل بقى ما اوطي على الكرنب، اول ما غلي كده بصوا شايفين بيبقبق ازاي، هبدا بقى احط كده حته زبده فلاحي، بتديها طعم حلو جدا، وتحس ان المحشي كله متغلف كده بالزبده الفلاحي. او كمان لو عندك قشطه، حطي معلقه قشطه كده من على الوش، برضو بيبقى حلو جدا. جربوها بجد مش هتندموا، هيبقى ريحه وطعم. تعالوا هنا بقى نركز كده شويه كده معانا. هتعملي احلى صينيه بسبوسه. بصوا بقى عندي هنا نص كيلو من دقيق السميد، اللي هو دقيق البسبوسه جايباه من عند العطار. حطيت عليه نص كوبايه من عسل الشربات اللي هو بتاع البسبوسه، خدت نص كوبايه كده. نص كوبايه من السمنه اللي مسيحاها، نص كوبايه من جوز الهند، نص كوبايه من السكر. يبقى عندنا 4 تنصاص. نص كوبايه عسل، نص كوبايه سمنه، نص كوبايه سكر، نص كوبايه جوز الهند. حطيت كيس فانيليا، ومعلقه صغيره جدا من البيكنج باودر، معلقه صغيره جدا مش الباكو كله. وعندي مج كبير من اللبن، وهديها تقليبه. انا مش هعجن، انا هقلبها بس. بصوا شايفين، هقلبها كده واخليها تشرب السوائل اللي انا حطيتها فيها دي كلها بالشكل ده كده. بجد هتشوفي بسبوسه شكل وطعم. يعني انا ما قدمتها، قالوا لي ايه البسبوسه دي، ده شكلها حلو، يبقى طعمها عامل ازاي؟ والله شكلها وطعمها كان في منتهى الجمال. بص انا هنا كده ما قلبتهاش خالص بالشكل ده كده، ما عجنتش، قلبت بس بالمعلقه. تمام. شربتها بس كده السوايل، بجد كان طعمها حلو جدا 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 بالشكل ده كده. عندي بقى هنا صينيه كنت دهنتها كويس قوي كده بالسمنه، وهبدأ بقى احط خليط البسبوسة فيها، وهبل ايديا يا دوبك بس فتحت الحنفية بليت ايديا. بصوا بالشكل ده، وهبدأ بقى افردها. بصوا بالطريقة دي كده. وبعد ما فردتها خبطتها كده خبطتين على الارض او على الرخامة عشان تفرد معايا. انا ما عجنتش البسبوسه خالص يا جماعه، البسبوسه ما بتتعجنش. قلبتها بس وشربت اللي انا حطيته فيها، اللي هو العسل واللبن وجوز الهند والشربات والسمنه وكده. بصوا انا كده خلاص رصيتها، وهبدا بقى ازينها بالبندق. تزينيها بقى بالبندق، باللوز، بجوز باي نوع من المكسرات اللي موجوده عندك، او ممكن تخليها ساده كده عادي جدا حسب مقدرتك او الحاجة او امكانياتك او الحاجة الموجودة عندك بالشكل ده كده. هبدأ احط البندق كده بطريقة عشوائية عادي جدا. بس هي بالمكسرات بتبقى حلوة جدا، اللي بيحبوا المكسرات طبعا. في ناس ما بتحبش المكسرات خالص بالشكل ده كده. من انجح طرق البسبوسة اللي انا عملتها بجد. انا يعني مش من اول مرة اللي انا اعمل البسبوسة وتطلع معايا حلوة. كتير قوي عملت البسبوسه وفشلت فيها طبعا، ومره تطلع معايا زي الكيكه ومره تطلع ناشفه. لا، جربت جميع الطرق دي. احسن وصفه عملت فيها طريقه البسبوسه، كانت حلوه جدا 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 بالشكل ده. هحط كده البندق بطريقه عشوائيه جدا.
وهبدأ احطها في الفرن على درجة حرارة 180 على الرف الوسطاني. هتاخد معايا من تلت ساعة لنص ساعة حسب سخونية الفرن عندك. بالشكل ده كده خلاص صينية البسبوسة عندي جاهزة. هبدأ احطها في الفرن على طول. تعالوا نشوفها بعد ما تطلع في الفرن. غمضوا وفتحوا، البسبوسة خلاص استوت. بصوا شايفين جميلة جدا. عندي هنا طبعا الشربات هبدأ اسقيها عشان تعرفي نجاح البسبوسة. بصوا اول ما بحط الشربات بتشربها ازاي، تعرفي كده ان البسبوسة بتاعتك ناجحة. الشربات عبارة عن كوباية ونص من السكر على كوباية مية على عصرة ليمونة. اول ما تغلي الخليط ده كله تروحي موطية عليه النار خالص لمدة 10 دقايق، هتاخدي احلى شربات بالشكل ده كده. حلوة جدا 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 ما شاء الله عليها. بصوا شايفين الحلاوة، شايفين الجمال، ولونها ما شاء الله طالع مكرمل كده. تعالوا كده بصوا بنقطعها. بصوا شايفين ولا لازقه ولا اي حاجه. بصوا تسويتها، بصوا شايفين، بصوا الترميله، ترميلتها حلوه جدا والله، كانت جميله بجد والله. جربوها ما هتندموا. بصوا شايفين بسبوسه يعني سمنه بلدي، بسبوسه متبسسه كده بالسمنه والسكر. هي دي المتبسسه فعلا بالسمنه والسكر. كانت حلوه جدا. هنا بقى طبعا البسبوسه دي كنا احنا فطرنا، يعني التصوير ده كان بعد الفطار كمان. عندي هنا بقى الفراخ كنا متبلينها قبلها بيوم، وهنا كنا بنشويها وطلعناها طبعا كده على خضرة. ومشاهدة كانت غسلاها ومتبلاها بصراحة وكانت حلوة جدا. وهنا بقى خلاص المغرب ادن، هبدأ اغرف بقى المحشي بتاعي اللي كانت ريحته مفحفحة. بصوا الفراخ، وكانت الملوخية بقى وادي الكرنب. الكارثة فين بقى؟ ان الكرنب مستواش زي ما انا عايزة. الكرنب مستواش والله يا جماعة، كان طعمه حلو بس ما كانش مستوي زي ما انا عايزة. دي الكارثة. شكرا على متابعتكم لمطبخ رباب فتحي.